الفلاون. دوك نبداو على بركه الله في المقادير وطريقه التحضير. عندي 150 غرام فرينه، 150 غرام لافارين، عندي 75 غرام سميد رطب، 75 غرام بور رقيقات، عندي نصف ملعقه صغيره تاع الخميره الفوريه، ساغ اون دومي كويير à café la levure du bière, sert une demi-cuillère à café du sucre, sert une demi-cuillère à café de sel، أقد 130 مليلتر بماء مزغلل. كما قلت لكم عندي نصف ملعقه صغيره تاع الملح، ونصف ملعقه صغيره تاع السكر، ونصف ملعقه صغيره تاع خميره كيميائيه، 138 غرام ولا مليلتر تاع الماء. دوك نبداو في طريقه التحضير. ناخذ الاناء ونحط فيه الفرينه مع السلطه ديالي، نغسل لافارين ونزيد عليه السميد، هذا نوع فلاسه وني، ونزيد عليه الملح، هذا نوع غرس الملح ني، ونخلط كلش، نخلط كلش، ودوك نديرو الحفره في الوسط، خدمت ترو ديال الماء، ونزيد السكر، هذا نوع السكر ني، نزيد عليه الخميره، هذا نوع لا ليفور دو بيان ني، ونخلط، نخلط كلش. دوك نزيد عليه الماء، هذا نوع غرسه ماني مزغلل، ونحرك. بصح انا دوك نحط المونتي لو ريسيبيون في البيترا، كثيره دايره الريسيبيون جو بيترا، نسخن مع بيترا كيما حطيت الريسيبيون في داخل البيترا، ودوك نخليه يعجن لاباط. هاك نبت ندير عليه الريسيبيون او بيترا، ثم جا غادي ميلونجي لاباط. هنايا البنات نتوما استخدموا البيترا ولا استخدموا الفوي ولا استخدموا الباتور. شوفوا تحصلت على عجينه تكون بهذا القوام، ما تقشيش مثل حقمت ساند اون باتم تاعي حبسوا كيما راكم تشوفوا هنا. وجدت السالادي ودهنته بزيت زيتون، اذا قد ما عندنا سالادي دهنا الزيت، ودوك نزيد ندهن هاد لاباط من الفوق ونخليها تخمر. هاي اللي كنحطها هنا ونخليها تخمر. على لاباط ولا مثل لاباطيني هكا خمرت. هاي لك لاباط تاعي طلعت سولي مثل لاباط اللي فوق. سمحولي. هاي لك ندير دي بول. دوك ندير دي بول، ثلا تخدم دي بتي بول. دوك نخليهم يريحوا واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق. لكن يستوالم ثمي تكفير فورمير داك لي بولاكي ولا تنتج على روبوزين 5 مينوت à 10 مينوت. من بعد نبدا نحلهم يريحوا 10 دقائق.
نروحو نبداو نحلو لاباط. لكن توالمت ملي تجي روبوزي 10 مينوت نروحو مثلا نلم في لاباط. بصح دوكا هنا بالنسبه للحشو لافاس واش عندي هنا، حط هنا كوبيت فلفل طرشي اوندي، وزدت بصل اوندي كيف كيف، وعندي شويه لا فيونداشي قليتهم شويه نص طياب، وهنا عندي فروماج غابي. دوك نبداو نحلو وحده معكم وتشوفوا كيفاش طريقه التحضير. نستعين بالفارينه، نرش شويه فارينه باش ما تلصقليش. نشدو الموس ونقطعوه هكذا. وهنا عندي لا مارغرين راه مولي، داك الساعه شطوح لا مارغرين ما تفسيش شطوح. ندهن لا فاس تاع لاباط. نبدا ندير الحشو هذا ما شطوح لا فاس. هذا المثلث نخلوه فارغ، التريونغل كاين داكي جمت فيد كوماسيم ا بارتير دو تريونغل. اللي تحب تكبر لي بول تكبرهم، انا درتهم صغار تاني فانت الصغار لي بولا كينيسات الصغار. نزيد ندير شويه فروماج غابي، ونبدا نفورمي ونبدا نفورمي. هايليك دير هكذا، نغلق الحواف باش ما نزيد هكذا. نزيد هكذا. هايليك تخرج بون باسكو عمرتها بلا فاس. بعد ما تكملوا لي بون غلقوهم كاع الحواف كاع، غلقوهم هكذا باش ما يتحلوا لكمش. هايليك دوك نكملهم كاع بنفس الطريقه. هاك نكملها بسيوط لا ميثود. هايليك كيفاش خرجت. كملتهم اثث شوالي متداين فكا ثنت في كاس نتوك لا ميم فورم. دوك نروح ندهن المقلب بالزبده ولا بلا مارغرين. سمحوا لي نروح ندهن نتي مقليتني كنت سلا مارغرين سوودي ونحطوها فوق الفرن رمثت في فرنو ونخلوها حتى تسخن. كي تسخن نبداو نطيبو. راكم تشوفوا المقله سخنت، مي بصح النار ما راهيش قويه، النار راهي خفيفه، لكن تسوالي مشتي مسو الزيت تاعها مليح حتى الموين وتي مقليت داين طحمه. دوك نبدا نطيب. هكذا بصح فيريفيو قبل اذا كان ما تحل لكمش ملي كوتي، فيريفيي من قبل ملي الوقت اللي انا راسي لي كوتي. هايلك يوم من تحت اذا كان بداو يطيبوا نفيريفي مسوده
خلاص بداو يحمروا. دوكا هذيك الزبده اللي قلت لكم لا مارغارين يختنا غامولي ندهنوا بهم لافاس الفوقانيه. لا مارغارين يختنا عاك نزيك استخدمت ما لا مارغارين غامولي دهنت لافاس ني سفلى ومن بعد نقلبوهم ومن بعد درت السبت. ها كما راكم تشوفوا هنا من تحت راهم طايبين ومن فوق راهم طايبين. دوك نطيبوهم لي كوتي كنا سوا نبدا كي سفلى با سوا دات با ودوك نطيبوهم من لي كوتي. وهنا نزيد نحط بقيت كمل هاد السلفه ديالي. بعد ما حمرتهم بيان دي كوتي وطابوا من تحت ومن الفوق دوك نحيهم كما راكم تشوفوا. هذه مخصوصه شويه بس هذه راهي طايبه. نكملهم كاع كي نكمل طيب نوريهم لكم. يا البنات اذا كان عجبتكم لا غوسيت تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي جيم وتعليقاتكم المشجعه. ثقشي شتو الا تعجبك لا غوسيت بوسيكي خدمتي جيم هكذا كومونتير العالي.